الله حمد والله. Day, day, bullet to the chain. الله حمد والله. Period. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني أخواتي الكرام. اليوم بإذن الله كيف بالعادة كنجيب لكم ديما الجديد، والوصفة ديال اليوم اللي هي عبارة عن طاجين ديال السردين اللي كيمشي مع الكروفات ومع لي فرو دومار. هذه وصفة جديدة وكيمشي مع الروز بالزيتون. وهذا عندنا الزازر الخيزو، هادو أوراق الغار، هذه الفلفلة اللي غادي نعمر اللي غادي تمشي معها حتى هي كذلك. كيمشي معاه مطيشه سمحوا لي انا ما حطيتهاش، حطيتها نص، يعني غادي نستعمل واحد الحبه اخرى مع الزربه وصافي. هذا الحار حسب الاختيار، وهذا الحامض. هذا الربيع كيما كتشوفوا القزبور ها هو مقطع، غادي نطحنوه. بالنسبه للتوابل عندنا الخرقوم، ضامه الحوت، عندنا السودانيه الحاره، عندنا القزبور اليابس، عندنا المعدنوس، سمحوا لي المعدنوس يابس، عندنا القزبور مطحون، وعندنا شكين شبير، وهذا الكمون، وهذه البابريكا التحميره، وشويه كيف العاده ديال البزار كما تنقول لكم. لا بقينا نتفادى بما اني كندير الوصفات ضروري خصنا نحطو عندي انا، ما انا بالنسبه لي انا راه ما نستعملوش. هذه الثومه الحمراء اللي غادي نستعمل فيها 2 دروس. وعندنا القزبر ها هو كما كتشوفوا، ها هو عندنا القزبر فريش طري. وهذا لي فرو دومار فواكه البحر. عندنا الروز، عندنا الزيتون، عندنا الكروفيت حتى هو فريش، هذا راه ماشي اللي طايب، تيكون هذا الخضر. وعندنا البصله ممكن تستعمل واحد، ممكن تستعملوا 2. وبالنسبه لهاد الحوايج رانا قلتهم لكم اللي فيهم خيزو والزازار وهذوك، وهذا راه السر ديالها معروف. المهم اول مرحله غادي ندوزو ليها باذن الله هي ان غادي ناخذوا الحادقه ديالنا طحانه كما كتشوفوا. اول حاجه غادي ندير نقي هاد الثومه، هذه هي الاولى. غادي نلوح الربيع، غادي نطحن الربيع. كيف ما كتشوفوا اخواني الكرام، انا دابا حاليا درت هنا الربيع ودرت معاه الثومه بوحدهم اللي درت هنايا. دابا حاليا غادي نطحنهم، وكذلك دزت باش نستغل شويه الوقت. هذا هو الكروفات راه قطعته على هذا الشكل، هذا ها طريفات صغار. فواكه البحر تا هما درت لهم بهذه الطريقه هذه ديال قطعتهم. وهاد الفلفلات رانا فتحتهم كما كتشوفوا ها هما فتحتهم. دابا غادي نطحن هاد الحويجات هادو وغتبقاو معايا حتى النهايه. وغادي ندير، يا سمحوا لي، غادي ندير دابا البصله حاليا. انا درت ليها زيت الزيتون وحدها، دابا اللي درتها غادي نديرها في البوطه الطيب صافي. غادي نبدا نوريكم الطريقه الثانيه، المهم تابعوني حتى النهايه. كما كتشوفوا اخواني الكرام، هذه هي الثومه والقزبور هما طحنتهم مزيان كتشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيخرج. دابا حاليا غادي نزيد عليهم سميتو، نزيد عليهم هاد العصريه، هذه الضامه ديال الحوت حتى هي كذلك، هي الاولى غادي نهرسوها عندنا. غادي نزيد عليهم هاد الضامه. هذه الناس اللي كيستعملوا الذره هذا بزاف راه كتجي فيها، كتعطي واحد النكهه ديالها زوينه بزاف. هي كاع النوع ديال الحوت، ولكن مع الذره هذا كتجي مزيانه، بخصوص الذره هذا الا درتيها فوق الشويه ديال يعني على الفاخر كديرها في، كتعطي واحد النكهه زوينه مع هذه. صافي كنخلطوا هذا المزيج كما كتشوفوا، كنخلطوا بهذه الطريقه هذه. دابا حاليا غادي ندير له زيت الزيتون فقط، والملحه راه ما وريتهاش لكم لان الملحه غادي ندير على حساب العبار ديالي، يعني هذاك الشيء ما كننزلهاش لكم، يعني كل واحد كيدير على حساب الذوق. دابا بالنسبه لهذا الخليط هذا كندير الزيت بهذه الطريقه هذه صافي. كنخلطوه مزيان كما كتشوفوا اخواني الكرام. كما كتشوفوا اخواني الكرام، التوابل اللي درت راك شفتوهم: السودانيه الحاره، الخرقوم، شكين شبير، الكمون الحبوب،
الابزار، الزنجبيل، قزبور يابس، البابريكا. هادو هما التوابل اللي استعملت، وراه ما كنستعمل فيه لا صوص لا حتى حاجه، يعني طماطيشه ولا شي حاجه، داكشي ما كنستعمل. كنخليها انا بهذه الطريقه هذه ناشف كما كتشوفوا، غير بزيت الزيتون فيه الكفايه. صافي، هذا هو الشكل ديالو. دابا حاليا غادي ندوزو للمرحله الثانيه ديال غادي نقادو السردين ديالنا في الطاجين كما كتشوفوا. كيف ما قلت لكم اخواني الكرام، ها كتسمعوا البصله كتبدا تقلى. صافي ديروا لها واحد الحركه خفيفه بهذه الطريقه هذه، صافي بدات تنزلوا في السردين ديالكم. صافي هذه هي الطريقه ديالو. نزلوا على هذا الشكل هذا، كتشوفوا اخواني الكرام. وكنخليو في الوسط ديالو كنخليو الشكل اللي غادي ننزل فيه 3 لحظات. نحاولوا يعني تكون ديك شاده العبار بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. غادي تنجيبوا هذه الفلفله دابا بهذا الشكل هذا بهذه الطريقه هذه. نجيبوا الفلفله كناخذوا لها العبار ديالها كما كتشوفوا، وكنبداو نكملوا التشكيله ديالنا. تابعوني حتى النهايه حتى نكمل الشكل النهائي ديالها. الكرام كناخذوا العطريه ديالنا كنديروا شويه في كل بلاصه. انا ما نحتاجش هذاك السردين نشدو ونبقى نقلبو في الحوت ولا ندير. هو بهذه الطريقه غادي يشرب كلشي ديالو كما كتشوفوا. صافي. وهذه بالنسبه لهاد الكميه الاخرى اللي بقات ليا غادي نشوف كندير ليها. ناخذ الروز اللي بقى كنزيدو عليها، نخلطو مع الروز مزيان كما كتشوفوا اخواني الكرام هكا. من بعد كنزيد عليه فواكه البحر بهذه الطريقه هذه، الفروت الماء. كنتبعوا ليهم هاد الكامبا وكذلك كنتبعوا الزيتون. وبالنسبه للسردين راه ما درتش السردين كامل، هذه الكميه اللي بقات ليا، يعني ماشي درتو كامل، يعني النسبه اللي غتكفاني انا في الطاجين ديالي راه درتو. هذيك الباقيه غادي تبقى، غادي تدخل للثلاجه، يعني صافي غادي نشر منها وغادي تبقى في واحد السكيره غادي نحتاجها غادي نجبدوها. صافي كنخلطوا هذا المزيج مزيان كما كتشوفوا اخواني الكرام. صافي كنزيد عليه الملحه لان الملحه راه ما درتهاش هنايا. زيت نحركو مع الزيت شويه صافي كنديرو فسميتو. اول مرحله بعدا غادي ندوز باش ندرك شويه الوقت. هاد الخيزو غادي نصايبو تا هو في الطاجين، خصني نقادو. كنحاولوا نديرو بهاد الطريقه هذه، يعني ندخلو غير السردينه هاي كما كتشوفوا. وهاد الخيزو راه كيطيب بالزرب، راه ماشي داك الخيزو اللي كيتعطل، يعني باش نكونوا شحال ما ضيق ديال لا راه درتو مع السردين كدا، السردين غادي يسبقوا. هاد الخيزو تا هو سريع، هذا ما عندوش القلب كبير. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا. المهم تابعوني حتى النهايه تنكمل الشكل النهائي ديالو. يلا صافي كنشدو هاد الفلفلات هادو كما كتشوفوا اخواني الكرام، كنعمرهم من الداخل. طاحت شي حاجه في الطاجين ماشي مشكل، يعني طيح حبه ديال الروز ولا شي كروفيطه ماشي مشكل، ماشي شي حاجه. المهم حنايا كنحاولوا باش ما نطيحوا حتى شي حاجه، وكنعمروا بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. وراه غادي تعجبكم هاد الاكله، والله حتى غتعجبكم.
اخواني الكرام، حاولوا تجربوها في البيوت ديالكم كما كنقول لكم، وما تنساوش تدعمونا في القناه والبارطاج. نطلب منكم انكم لا عندكم شي حاجه، شي واحد كيبغي شي وصفه يديرها ليا في كومونتير نصايبها له، علاش لا. حنا راه كنخدموا طريقه احترافيه، ماشي زعما شي حاجه ديال التشكيل. يعني تنتمنى انكم كنتو معايا وتجربوا وتعطيو تحكموا، باش ما تقولوش راه ها هي اخواني. صافي عبين ما عمرنا هذه. دابا حاليا غادي ندوز الاخرين تما غادي نعمرهم، ها هي كما كتشوفوا. وغادي نزيد واحد شويه ديال الماء، جهد نص كاس ديال الماء تقريبا. هاد الزلافه هذه صغيره، راه شتي الحجم ديالها صغير. غادي نزيد فيها الماء صافي، غنسد على الطاجين وغادي ندوز نكمل بين ما نكمل الفلفلات ديالي الاخرين والمسائل وانا معكم. يلا كيف ما كتشوفوا اخواني الكرام، بعد ما قبيلاتي كنت درت الزعزر، راه من بعد تبعت ليه الحامض وتبعت ليها سميتو الفلفله الحاره، درت ليه اوراق الغار ودرت ليه الملح، هذيك الكميه اللي كنحتاج على حسب الذوق ديال اي واحد كما تنقول لكم. صافي، والفلفله ديالنا هي راه عمرتها كما كتشوفوها، وهادو هما الفلفلات الاخرى ها هما دوك الصفرين راه عمرتهم مزيان بنفس الكميه اللي درت في الاخر. صافي حاليا، وراه فيهم واحد النكهه، هادو درتهم مع درتهم شويه بالحار، فيهم واحد النكهه شويه حاره، يعني الدراري الصغار كيعرفوا كياكلوش الحار. درتهم هادو حاليا. دابا غادي ننزلهم هنايا في الطاجين يطيبوا، ومن بعد غادي نزولهم. يعني ماشي الدور ديالهم انهم غادي يكونوا في الطاجين. دابا حاليا عا باش يطيبوا ليا غادي ننزلهم في اي بلاصه، اي بلاصه جاتني غادي نحطهم فيها. يعني تابعوني حتى النهايه، وما تنساوش البارطاج ودعم القناه. شوفوا الطاجين ديالنا كيفاش جاي. صافي اخواني الكرام، بعد ما كيقرب الطاجين ديالنا كنشوفوا راه بدا تيشرب. هنا راه درت هذاك الربيع اللي كان بقى ليا واحد شويه، هنايا درت عليه واحد شويه الحامض. صافي غادي نكبو هنايا ها على الطاجين كامل، ونعقل نسد عليه ثاني من جديد ونخليه حتى يشرب الماء ديالو. صافي ملي كيطيب الطاجين ديالنا غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو، التقليد ديالو كيفاش غادي يكون. حاليا نكب عليه داك الحامض اللي كاين مع داك الربيع. شوفوا، وراه درت هذوك الفلفلات راه عامرات دابا، صافي غيطيبوا ليا حتى هما. ايوا هادشي اللي كاين. المهم تابعوني حتى النهايه اخواني الكرام، وديما كما كنقول لكم البارطاج ودعم القناه، والله ييسر الامور للجميع. الطاجين ها هو ديالنا دابا، ها هو غادي نحيدو دابا باش نقادو ليه الشكل النهائي ديالو. اخواني الكرام كما كتشوفوا، بعد ما الفلفله ديالنا طاحت انا زولتها دابا من الطاجين، قسمتها على 4 تحت داك الورقه ديالها حتى هي داك الغطايه ديالها راه قطعت عليها كما كتشوفوا اخواني. كنجيو لها كنديروا لها بهذه الطريقه هذه، كنحطوها على هذا الشكل هذا هكا على 4 المرات. صافي كنخليو داك الروز يطيح فوقها، والفلفله الاخرى راه كنقطعوها عليها بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. والله العظيم الا كتجي بنينه، يعني مرافقه مع السردين كتجي شي حاله من. صافي كنقطعو هكا بهذه الطريقه هذه. تحركت في يدي راه صابر. صافي هذا هو اخواني، هذا هو الشكل ديال الطاجين ديالنا كما كتشوفوه. ها هي، ها هو. انا غادي نوري لكم دابا بالعشق، يعني شوفوا الحوت ديالو كيفاش يجي. ها هو، شوفوا اخواني كيفاش كيجي السردين. وها خيزو اللي قلت لكم قبيله، شوف شوف يعني راه تيطيبوا بسرعه. وهادشي اللي كاين اخواني الكرام، نتمنى ان هاد الوصفه ديروها في ديوركم، غادي تعجبكم بزاف. يعني وصفه صحيه وزوينه، والحوت راه كيبغيوه بزاف الناس، يعني كاع الناس كيموتوا على الحوت، وبالخصوص السردين راه فيه بروتينات بزاف. وهادشي اللي كاين اخواني. ولا درتوها بهاد الوصفه اللي عطيتكم انا ديال انها كتكون مرافقه مع الكالامار لي فيرو دي مار، كتعطي واحد النكهه اخرى مختلفه، نكهه زوينه. يلاه وهادشي اللي كاين اخواني، والسلام عليكم وبصحه الجميع.